ازيكم؟ انا ادري. اتمنى لو تشوف الحلقه على تيك توك تعمل لايك وفولو وتعمل شير وتكمل الحلقه الاخر، وتتفرج على اليوتيوب تعمل لايك وشير وسبسكرايب وتفعل الجرس عشان يجيلك كل جديد، وبرضه تكمل الحلقه الاخر. طيب حلقتنا عن ايه؟ حلقتنا عن قصه كده بتاعه الشيبي والشحات، نقلا عن الاستاذ ابراهيم عبد الجواد. انا عجبني كلام اللي قاله بصراحه، فطالع بس بتناقش معاكم في اللي هو قاله، لان هو اللي قاله ده بالنسبه لي كان مفاجاه، لو اللي هو قاله برضه حقيقي. أحداث الشحات والشيبي بدأت إمتى؟ بدأت في مباراة في شهر 7، في نص 7 تقريبا، 7/2023. يعني بنتكلم في كام شهر تقريبا؟ من 7 ل12، ادي كده 6 شهور و3 شهور كمان، احنا بنتكلم في 9 شهور تقريبا. خلال 9 شهور دول الأحداث كانت طلعت إن الشحات عمل فعل، وفعل خاطئ 1,000,000%. وأنا واحد من الناس شايف إن العقوبة اللي نزلت على الشحات من اتحاد الكورة ساعتها، اللي هو كان إيقاف ماتشين وغرامة 25,000 جنيه، عقوبة ولا ليها تلاتة لازمة. بغض النظر عن ان الشحات اعتذر للشيبي مرة واثنين وثلاثة، يعني هو اعتذر، دي قصة تانية، انا مبتكلمش بقى على دي. وبغض النظر عن الاهلي غلظ العقوبة على حسين الشحات بفلوس، دي حاجة تأديبية من الاهلي للاعب بتاعه، لانه ما يصحش ان انت تبقى في كيان كبير او حتى صغير وتعمل فعل زي ده. يعني الفعل ده غلط، كلنا متفقين على كده، متفقين على كده، وان العقوبة اللي طلعت من اي جهة ايا كانت قليلة على الشحات. الفكرة بقى في ايه؟ الفكرة ان المفروض مع العقوبة اللي نزلت من اتحاد الكورة، ده اللي اتقال، ان المفروض الموضوع بيتحال الى حاجة اسمها لجنة الانضباط. لجنة الانضباط بتجيب اللاعب الشيبي عشان تستدعيه عشان تعرف التفاصيل وتطلع قرار بقى رسمي وقصة كده. اتفاجئنا اليومين اللي فاتوا ان الموضوع قام تاني. طب يا جماعة هو في ايه؟ مش مش كل حاجة كانت اتقالت وخلاص والموضوع انتهى؟ طلع ان الشيبي بدأ يحرك الموضوع نظرا لان لجنة الانضباط ما خدتش اي قرار. طب ما خدتش قرار ليه؟ لان اتحاد الكورة من شهر 7 اللي فات ما حولش الموضوع اصلا للجنة الانضباط. الكلام اللي انا بقوله ده بناء على كلام استاذ ابراهيم عبد الجواد، اللي تحدى اتحاد الكورة رسميا وقال لهم طلعوا لي ورقة بتقول عكس اللي انا بقوله. فلو هو بيقوله ده حقيقي، ده كارثة. زي ما كده اتحاد الكورة قرر ان هو يلعب الاهلي والزمالك في الدوري في السعودية، في شكل ان هو ده الانجاز اللي هم عاملينه. اللي هم عاملينه ده كمان ده كارثة تانية هتضاف على الكوارث بتاعتهم. يعني ايه عندك لاعب عمل فعل مشين في الدوري المصري، انت حطيت في دماغك ان هو هيساوي الموضوع ما بين اهلي وبيراميدز كده ودي، والموضوع هيعدي ويخلص. انت كده بتفتح الباب لاي حد ان هو يعمل اي حاجة في الدوري المصري وخلاص، ما هيقعدوا قعدة عرب ونخلص. او في حاجة اسمها قواعد، حاجة اسمها قوانين. انا كاهلاوي اهو ومشجع اهلاوي بقول ده كان لازم يحصل. اتحاد الكورة هو سبب كل المشاكل اللي احنا عايشينها دلوقتي، خلى الشيبي يتحرك في اتجاه قضائي، لان هو انا ما خدتش حقي فهرفع قضية. فالناحية التانية الاهلي بيتكلم اللي هو انت هترجع للقضاء، ده غلط وضد اللوائح وضد القوانين، فانا كمان هروح مصعب. وفي الاحوال كلها كل اللغط اللي حصل ده كله سبب ان اتحاد الكورة ما عملش اللي عليه وراح دماغه. قال لك يا عادي هيتصافوا. بجد انا مش لاقي رد على الكوارث اللي اتحاد الكورة بيعملها اكتر من كده. اتحاد الكورة ده اتحاد فاشل، فاشل بكل المقاييس. مرة تانية بأكد، أنا بالنسبة لي العقوبات اللي نزلت على حسين الشحات اللي اتقالت إن هي ماتشين وغرامة كانت 25,000 جنيه حاجة كده، عقوبات ولا ليها تلاتة لازمة نهائي. إن لاعب يضرب لاعب بالقلم على وشه قدام العالم كله، ده كفاية إن أهله يتفرجوا عليه وهو بيضرب على وشه، دي لوحدها ملهاش تمن. فالعقوبة كان المفروض تبقى مغلظة أوي، بس ان انت تطلع وتعلن عن عقوبة وفي الاخر نطلع نلاقي العقوبة دي بلح، وان انت ما خدتش اجراءات ومفيش اي حاجة بتتعمل، وبناء على اللي انت عامله فاللاعب اللي اتضرب يرجع يرفع القضية تاني وتتفتح الجدل ده كله. فده يضاف الى إيه الانجازات الفاشلة لاتحاد الكرة المصري بتاعنا. بس ما عنديش اي تعليق اكتر من كده.